شنو رولينج شتر، شنو شتر سبيد، شنو جلوبال شتر، شنو شتر انجل؟ للأمانة الموضوع ثقيل، بس مهم اللي يعني عنده قلب قوي وحاب في الميكينج وحاس انه هو نعم نود ونتعلم يس. طبعا في البداية أحب أشكر شركة سينماجيك على الدعم المقدم. الفيديو هذا عبارة عن مجموعة من الفيديوهات كتعاون مشترك فيما بيني وبينهم عشان نصنع محتوى عربي خاص لعالم صناعة الأفلام، وإن شاء الله ما نفشلهم. واللي ما يعرف سينماجيك أتوقع هذه فرصة وايد حلوة، لأن بكل فيديو راح أقول عنهم معلومة. أول معلومة واللي أنا شخصيا انصدمت منها إن سينماجيك كانت في الأساس عبارة عن مدرسة هدفها تأسيس صناعة الأفلام في الكويت سنة 2005. علشان كذي اليوم في وايد مصورين ومخرجين في الكويت بدايتهم كان سينماجيك. أنا يعني حسيت أن بداية سينماجيك لأن مقر عملي السابق بوستر كان نفس مقر عمل سينماجيك، بس المقر يعني بس مقر ما يصير. Pictures up. Let's roll sound. Rolling. Sound speed. And action. شنو رولينج شتر، شنو جلوبال شتر؟ هو عبارة عن الطريقة اللي يتم فيها قراءة أو التقاط الصورة في الكاميرا. شنو شتر سبيد، شنو شتر أنجل؟ هو عبارة عن المدة الزمنية اللي يتم فيها تعريض الصورة حق الضوء. الكاميرات القديمة في السابق كانت تستخدم نظام الجلوبال شتر والشتر أنجل. في طريقة الجلوبال شتر الكاميرا تقرأ الصورة مرة واحدة، والشتر أنجل هو عبارة عن قرص دائري صلب متكون من عدة درجات مثل 180 360 و90 وكثير من الدرجات. هذه الدرجات لما تدور هي اللي تحدد المدة الزمنية اللي فيها الضوء يدش الكاميرا علشان الكاميرا تقدر تقرأ صورة. طبعا في السابق الناس اتفقت على أن 180 درجة هي الدرجة المناسبة اللي تعطينا الحس المقارب لما تراه العين البشرية، واللي ما نعني فيه هو الموشن بلور. شنو موشن بلور؟ هذا إذا ما تعرفون الحين موشن بلور يعني جوجل يقول هذا معناها. بس هل معناته أن هذه هي الدرجة الوحيدة اللي نتبعها؟ لا. طبعا كل درجة تعطيك مدة زمنية معينة، وكل مدة زمنية معينة تعطيك إحساس معين. ففي أفلام تصورت على 360، في أفلام تصورت على 90، في أفلام تصورت على 180، في أفلام تصورت على 45. عادي يعني أي درجة أنت تبيها. It gets dark. It's night time. I just cranked the shutter open and just went down to 6 frames. Says, what are you doing? Well, just keep going. Might as well, whatever. Play a game, Mr. President. It's called spin the dial. You, Anto, come on. You sit down. On the floor. 180 هي قاعدة وليست قانون، وبالتالي هي مثل وضعت حق الناس اللي إذا تبي توصل حق هذه النتيجة فعندك 1 2 3 علشان توصل حق هالنتيجة. اليوم كاميراتنا تختلف في طريقة التقاط الصورة. أغلب الكاميرات الموجودة بالسوق فيها نظام الرولينج شتر واللي تستخدم الشتر سبيد. الرولينج شتر يختلف عن الجلوبال شتر شلون؟ إن قراءته حق الصورة تكون خطية لاين باي لاين، وهذه القراءة للأسف ممكن توجد بعض العيوب مثل تموجات بالصورة، خصوصا إذا كانت في حركة جدا سريعة في الفريم والسنسر ما عنده السرعة الهائلة عشان يقرأ هذه الحركة، يطلع لنا بعض التموجات بعكس اللي موجود في الجلوبال شتر، بحيث إنه هو يلتقط الصورة مرة واحدة دون الحاجة إلى قراءتها، وبالتالي ما عندنا هذا العيب مثل ما ذكرنا. ونظرا لأن الرولينج شتر يستخدم القراءة فبالتالي نقيس سرعتها على حسب الشتر سبيد. احنا قلنا في السابق ان 180 درجة اللي اتفقوا عليها تعتبر افضل درجة عشان تعطينا هذا الاحساس اللي فيه الموشن بلور. شلون اذا جيت على الشتر سبيد اللي هم ما فيهم 180 ولا 360 ولا هو قرص داري صلب وهو عبارة عن بس سلم ارقام؟ في حسبات رياضية، أنا للأسف يعني أعترف إن أنا مو شاطرة بالرياضيات، بس أعرف حق 180 ما أعرف حق باقي الأرقام. أستخدم مواقع عشان تقول لي يعني إن شلون أسوي باقي الدرجات. بس حق 180 موضوع وايد سهل، مجرد انك انت تضاعف عدد الفريمات اللي قاعد تشتغل عليها. فاذا كنت قاعد تصور على سبيل المثال 24 فريم بالثانية وحاب انك تحطها على 180 درجة، فمجرد انك انت تضاعف عدد الفريمات فيطلع لك 48، وبالتالي انت تقدر تحط بالشتر سبيد 48. او اذا كنت قاعد تصور 30 فريم بالثانية فمعناته ان 60 هي راح تكون سرعة الشتر سبيد عشان يصير عندك يعني موشن بلور. فمثل ما قلت كل سرعة تعطيك إحساس معين حق الصورة. بعض الأفلام تقول لك مثلا إذا كنت بتوصل إحساس الأكشن والحرب فأخذ سرعات عالية في الشتر سبيد، أو إذا كنت بتصور شيء دريمي فتخلي سرعة الشتر سبيد أنزل، يعني لأن ما أدري دريمي في وايد ناس. بس هو الصدق أنا كنت أدور دائما على كاميرا جلوبال بحيث إن أنا أوخر عن التموج بالصورة، يعني صايدتها. بس لما اشتغلت على كاميرات احترافية فيها رولينج شتر استوعبت إنه ما في تموج بالصورة. فلما بحثت لقيت إن الموضوع صار متطور اليوم السنسر اللي يتبع نظام الرولينج شتر عنده سرعة هائلة في قراءة الصورة، وبالتالي هذه التموجات بالصورة ما تكون موجودة.
بعض الكاميرات. حتى في اختبارات تسوت على أساس يشوفون منو الكاميرات اللي فيها أكثر تموج، وكانت سوني فيها تموج. أنا أحب سوني، أنا قاعد أصور سوني. شلون أعرف إذا كاميرتي فيها تموج ولا ما فيها تموج؟ بكل بساطة تقدر تبحث في الإنترنت أو تسوي هذا الاختبار العجيب اللي أنا وايد أحبه، عبارة عن إنك تحط مروحة قدام الكاميرا وتصورها، وبعدين تشوف الفوتج إذا كانت المراوح البليدز مالتهم قاعد يرقصون ولا سيده. هم كنت أتساءل إن اليوم ليش السنسر ما يقرأ الصورة نفس قراءة الجلوبال شتر، يقراها مرة واحدة، ما يحتاج إنه يقراها لاين باي لاين. فاكتشفت إن اليوم السنسر عشان تكون عنده هذه القدرة إنه هو يقرأ نفس الجلوبال شتر، معناته إن أنا لازم أوفر مساحات للذاكرة على السنسر، وبالتالي معناته إن أنا لازم أضحي بعدد الفوتو سايتس والبيكسلز، واللي يعني إن أنا لازم أضحي باللو لايت بيرفورمانس والدايناميك رينج. فعشان كذي معروف عن كاميرات الرولينج شتر أدائها في اللو لايت أحسن من الجلوبال شتر. بعض الكاميرات اليوم تتعامل إما مع الشتر سبيد أو الشتر أنجل، وبعض الكاميرات تقول لك حبيبي أنت شو بدك. واضح لنا إن الشتر أنجل يشابه الشتر سبيد، بس شنو الفرق بينهم؟ الصج هو ماكو فرق، بس شلون تتعامل معاهم. الشتر سبيد مو وايد الناس تحبه حق الورك فلو، لأن كل مرة بتغير فيها عدد الفريمات، معناتها أنت يدويا لازم تغير من سرعة الشتر سبيد. أما في الشتر أنجل مجرد أنك أنت تغير عدد الفريمات، الكاميرا هي تقول لك خلها علي، أنا راح أسوي لك الحسبة الرياضية المعقدة وأدبل لك ياهم. فتقدر تحط 23 24 30 أنت على 108 ما تحاتي. أتمنى الفيديو ما كان وايد ثقيل، وأتمنى أنكم استفدتوا ولو بالقليل.